مستحيل الأصدقاء شنو اللي غيوقع في مدينة الرباط في حي البويتات بيعقوب المنصور. هاد الأفارقة هادو هجموا على المغاربة، وكما كنشوفوا بأنهم كانوا منوضين الصداع، وهاد الشخص هذا كان كيشير في هاد السرجم. والمشكلة ماشي هي هادي، الغريب في هاد الشيء كله هو أن واحد الأفارقة استغلوا هاد الموقف ديال هاد الصداع ومشاو لهاد الوكالة لتحويل الأموال في قاش بليس، ودخلوا بغاو يشفروا الفلوس، ولكن الموظف كان كيقاوم. وهادوك الأفارقة كانوا بجوج، والشخص اللي كان موظف ضرب واحد الافريقي، ومن بعد بغاو يجروه. وفي هذه اللحظه كما كنلاحظوا بانه دفعوا، وهذاك المغربي بقى غادي كيجري ومن بعد هما هربوا. ولكن المشكله في هذه اللحظه ملي هربوا هذوك الافارقه اللي كانوا منوضين الصداع مشاو لواحد الدار تماكين، وكيقولوا بان عيط على الشرطه ملي هاد الافارقه هادو بغاو يهاجموا هاد الوكاله ديال تحويل الاموال. وكما كنشوفوا بان الافارقه الاغلبيه ديال المغاربه كيقولوا بان هادو من جنوب الصحراء وكيهاجموا اي متجر ولا اي حي سكني، والاسباب هما بان الناس ما بقاوش قابلين هذا الوضع. والسيارات شو هاز حجره في يديه، شو جا لي في راسو. شو هاد الناس هادو راه ولاو كيشكلوا خطر على الساكنه وخطر على الممتلكات. هاد الفيديو هذا مصور تقريبا المده ديال 18 يوم دابا تقريبا باش تصور هاد الفيديو هذا. شوف دابا الساكنه اللي ساكنين هنا ولا الوليدات الصغار راه حشوم، هادشي كيعرقلوا السير. اما شوف دابا هادشي حشوم، هادشي هذا عيب، هادي بلطاج، هادشي هذاك الشيء اللي كاين في الادغال ديال افريقيا ولا وسط الدار البيضاء. نشوف على حالة كي دايره. شوف ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش اصاحبي. شوف داك الشيء ولينا هنا، داك الشيء ديال داك الشيء اللي كنشوف. شوف راه ما كيحترموا حد. شوف رجال الامن والقوات المساعده واقفين يعني بكل احترام، وشوف كيفاش كيتعامل وشوف كيفاش كيهضروا. اللي ولاو كيخلعوا